سي نصرو معاكم. راني جبت لكم لا غولف 3 جي تي. Deze kaart motivation. صافي بيان لونطون ملي دخلت فيه وكنت نبغيه، صدير من لونفونس، نجم نقول بلي من لونفونس. سي كيما يقول لك العالم تاع الجولف، بالاخصيه الالمان، سي الفولكسواغن بصح في لي سيري تاع الجولف. كنت نتبع فيهم لا غولف 2 غولف 3 حتى جوسكا بريزون اللي راهم في الغولف 8. دونك جيتي اتاشي للغولف 3. بوكو بليس. ايوا اكزاكتومون. الاولى كنت في الغولف 2، كنت نبغي الغولف 2، مي ابخي شفت بلي كاينه اون غروند ديفيرونس ما بين لا غولف 2 ولا غولف 3. سي بور سا كو وي بيان سور ديزاين، في لو كونفور، في لا تكنولوجي تاع موتوريزاسيون، بليزيور شوز، صدير في لا بي اس، في الكوتي تاع سيكوريتي. سي بور سا كو ميت الغولف 3 بزاف. في لاجيري سي توجور تلقى دي ديفيكولتي باش انك تلقى غولف 3 صدير شابه و صدير اكزاكتومون. تنجم تقول عندي واحد الان ولا ان يدمي وانا ندير نحوس وانا ندير لي ريشيرش على غولف 3 حتى وين جاب ربي المكتوب اني تلاقيت هذه. وبالمناسبه تلاقيتها عند الاخ عادل اللي نحيوه. هو ما كانش صاحبي بصح اكوز لهذا الغولف ولا صاحبي. كنت اشاك فوا ندخل واد كنيس توجور نفيلتري، توجور ندير دي ريشيرش غولف 3، نبدا نطلع من 92 حتى 98. كل يوم عندي دي ريشيرش، كل يوم كي نكمل الخدمه بون نكون ليبر ندير لي ريشيرش تاعي حتى وين شفت هذه. بون لا بروميير فوا من شفتها ما صديق ما عيطلهش وشفت غير لي فوتو، ما على باليش كاع البري. شفت لي فوتو، شفت فيها كومونتير سو كان كاتب لي زانفورماسيون تاعها، ما عيطلهش تمتم. كنت نحوس على وحده قريبه منه في لي زونفيرون تاعي باش ما نغبنش. من بعدها كنت باين نشري وحده هنا في وهران. بون انا ما عنديش بزاف ليكسبيريونس في الغولف بصح كاين جوجل الحمد لله. راني في عالم السرعات، دخلت في جوجل درت لي ريشيرش على غولف 3 شنو هما الصوالح شنو منه. مي كان عندي واحد صاحبي هو اللي داخل في هذا الدومين، يعرف صديق يعرف الخبايا تاع هاد لي فواتور، سو كاين صوالح ماشي اي واحد يعرفهم في اللوطو. اكزاكتومون لازمك تكون تعرف في هاد صديق في هاد لي سيري باش تكون تعرف الخبايا لي زاستيوس. صديق بديته معايا شاف منا البخي كان شويه سيت شويه نطلعه بارابور ليطا تاع لا فواتور. كي كنا جايين قلت له هو اسمه بكر صاحبي، قلت له بكر عندك راني شايف وحده في لانونس في الجي كون نوريها لك في التصاور اش تقول عليها. شافها منا قال لي شابه الله يبارك ما شاء الله، قال لي تبان نقيه. قال لي عيط له زعما ما فيها والو. انا قلت له زعما كي شفت هذه بليطه وعاود شفت هذيك قلت سيور غادي دروك هذيك الليطه تاعها طايحه صديق غاليه وهذيك غادي تكون اكزاكتومون. قلت ما نعيطلهش باسكو علاش انا خممت بلي تكون غاليه اكثر، وانا هذاك الوقت لو بيدجي ما كانش كاين لهذوك الصوالح. ايوا قال لي لا، قال لي نورمال سي عيط له. كي عيط له قال لي راهم عاطيني كذا صديق ابوبخي غير البريسي اللي عاطينه له الاخر. مي عيط له نيغوسيت معاه. شو سبحان الله هاد صوالح مكاتب. عندي صاحبي يخدم هنا في قنبيطه كان رايح لالجي خدمه، قلت له بالخميس، قال لي غدوه جمعة راني مقلع خدمه، قال لي نروحوا نشوفوا خدمه نفطروا تما عند السيد ونولوا في رمضان.
قلت له نروح معاكم، دركم رايحين بيو بلا بيا، نروح معاهم رفقه. جات سبحان الله رحت معاهم. كي رحت معاهم تلاقيت مع السيد، هما شويه ما يعرفوش حتى تما في هاد لي غولف، مي انا شفتها اللوطو من سيدها السيد طاني نسوقها منه. نيغوسينا على البري، تفاهمنا في البري، تفاهمنا ربح لي سي بون ضحك اللعب، باسكو والله لو بليزير انك تلاقى مع الناس وتضحك معاهم، باسكو الدراهم يروحوا ويولوا. ما زعما ما لازمش دير لهم اعتبار بتاتا. البنادم هو اللي لازم تقيمه، باسكو علاش واحد كي يصالحك يقول لك فوالا شي كان يبيع لك بالبري تاع لو فالور تاع اللوطو، كي تلقاه يولي صاحبك وتشكره، تقول هذاك فلان هاشا قال لي وهاشا دار، ما خدعنيش. الغولف تختلف باسكو في الموتوريزاسيون، في لا بويسونس ولا كونفور ولا سسبونسيون. هذه مداك فيها الكومبيني فيلتي، فيها الريغلابل صديق، وفيها الصالون ايديسيون زعما الحمد لله جديد مقيم من الداخل. كي تكون تسوق لي سيكوس بالريغلاب كيفاش تنقز وتحسوا راك بالسياج، سي سونساسيون انكرويابل. ايوا اكزاكتومون، باش ميم في لي فيراج ما تميلش، كونفورتابل المشيه، ميم لاسيستي فيها حلوه. سي هذا لا 2 لتر 115 اي جي جي، هي فيها في لا جي تي فيها 3 تيب، فيها 2 او لا 115. من موراه تو جيست قاعد غير واحد العام ولا عامين الفولكسفاغن في لي سيري خرجت الا جي جي، باسكو كان فيه شويه تاع عراقي صغار دارت لهم تصحيح وخرجت الا جي جي اللي هو فيه صديق الا جي جي فيه سكانير فيه كلشي. هادي 95 وفيها السكانير صديق، كي تكون اون بان عندها سكانير تاعها، سكانير هو اللي يقول لك لا بان وين راه. وفيها لا 150 كاين اللي يتبع هادي وهادي، زعما لا بليبار يخافوا منه باسكو زعما جاي شويه كومبليكي بارابور لا 115. اكزاكتومون جاي شويه حنين يبغي ما تغفلش عليه. دونك دروك درنا ان روتور بزاف شباب بلا غولف 3 جي تي مع صاحبنا نصرو، صاحبي الله يبارك. مرحبا بك انت صاحبي في لاشين يوتيوب هذه. لا غولف 3 فوتنا وحده من قبل، مي سيتي اون في ار 6 مي لو شارم تاع وحده في ار 6 ولو شارم تاع وحده جي تي ماشي كيف انا ريان افون. فوالا هذه هي بوغ ابوردي السوجي تاع لا جي تي. طورت بزاف بارابور لا غولف 2. فوالا ديرنا لا كليم صاحبي باسكو الحمام. طورت بزاف بارابور لا غولف 2 من ناحيه تاع لو كونفور، من ناحيه تاع الموتوريزاسيون و لا كاروسري كونفور لا سسبونسيون. فوالا هذه هي. نقصوا لها هي شويه باش ما يديرش نحس. بون لا موتوريزاسيون بارابور لا غولف 2 جي تي ما كانش تطور كبير زعما من الاويت ولاو دي موتور 2 لتر. ان شونجمون في لي بيال تاع الموتور في لي بيستون، مالغري البيستون شويه كبير مي اليجي خفيف على تاع لا غولف 2 جي تي. صح في لا بويسونس ما طوروش بزاف، مي في الكوتي تاع لو كونفور صاحبي تطور فريمون ملحوظ صاحبي. يا لا كاروسري كبرت. سي بور سا كو شحال من واحد يقول لك لا غولف 2 جي تي سي تمشي على غولف 3 مي هي تلقاها موتير واحد. علاش تمشي عليها؟ باسكو لا كاروسري تاع الغولف 2 صغيره وتاع الغولف 3 كبيره. سي بور سا كو سي نورمال حاجه خفيفه تمشيها خير. و لو كونفور تاعها بزاف مليح صاحبي. تو سون لا ديفيرونس اونتر لا غولف 3 جي تي ولا غولف 2 جي تي. الكونفور الحس هذاك التقربيع تاع لي غارنيتور تاع الزاج، ميم في لي رابور، ميم في صديق الميكانيزم كي دومبرياج كي تفوت لي رابور تاعك كاين في غون ديفيرونس كله. ميم او نيفو دو لا سسبونسيون صاحبي داروا بزاف اميليوراسيون. الافون عندنا لا سسبونسيون ماكفيرسون والاريير عندنا ايسيو ديفورمابل. ايسيو بصح الشوارع متطور شويه بارابور اللي يديروا في زوتر مارك كي بوز بيان لي فورم تاع الطريق ويعطي لها اون توني دروت بلوز او موان مليحه. ميم لي بار اونتي رولي، لي بار ستابيليزاتريس اللي يقولهم بالعاميه افون اريير، تسمى تعطيها اون توني دروت صافا مليحه ستابل بارابور لو بوا تاعها. نجبدوا على لو بوا تاعها صاحبي توزن شويه بارابور لا بويسونس 1140 كيلو صاحبي بارابور ان 2 لتر 115 شوفو يغبنه شويه. بصح كي تجي تشوف جور لا جي تي من بكري حتى لدروك ميم في ابار دروك لا فيرسيون اون فادير لا بلوز اكستريم في جي تي عندك لا كلوب سبور فين كيفاش في الجولف 7 الجولف 8 جي تي راهي عاده كي خرجت دونك مازال دي فيرسيون واحد اخرين فيها بالك يخرجوهم.
c'est une voiture genre تاع تحواس تاع كونفور تاع بليزير او ميم طون عندك اون بيتيت توش دو سبورتيفيتي راك فاهم كيفاش اكزاكتومون وعندك شويه تاع لا بويسونس وين ان موتور وين يعطيك ان بليزير في لي تور. Parce que c'est des moteurs تحوس لا بويسونس تاعهم في لي تور صاحبي. وما تطلعش في لي تور ما عندكش ما كانش لا بويسونس كيما روتي. كيما هذه لي 115 شوفو تاعها صاحبي سي ا بارتير دو 5500 تور هكا. ومعروفين لي فواتور تاع بكري صاحبي باش فريمون تبروفيتي من لا بويسونس تاعه اللي تطلع في التور صاحبي. لي فواتور اتموسفيريك اون جينيرال. نصرو خويا جو ريميرسي بور لا بريزونطاسيون اللي جبت لنا لا غولف هذه صاحبي وعطيتنا من وقتك وبارطاجيت معنا لو بليزير تاعك هذا. لو بليزير بارطاجي بارك الله فيك ميم تاع والله صافي ان غون بليزير. كاين ناس كيفك الله يبارك ناس صديق عندهم موهبه ربي يحفظك ماشي بوكو ناس صديق يبغوا يخدموا في حاجه اللي تسحق الموتيفاسيون تسحق لو كوراج يليق لا موتيفاسيون صاحبي باسكو في بلادنا هذا لو كوتي زعما كليغي نيت رانا ناقصين اون صاداب رانا ناقصين. هذا واحد من الناس اللي غار اللي لازم أننا نشجعوهم باسكو هذا لو كوتي راه عندنا ناقص بزاف في بلادنا. ميرسي بوكو صاحبي. ان شاء الله سامي موتيف. ان شاء الله انا ننصحكم باش تابونوا لاشين باسكو والله ما تندموا باسكو يا توجور دي نوفيل دي انفورماسيون جدد ديكوفري بزاف صوالح. ابوني ما تنساش ودير لا كلوش ثاني. ربي يحفظك راك حافظها صاحبي. بيان سور. فوالا دونك تكمل هنا باكسيليراسيون صاحبي. ان شاء الله. فوالا بسم الله.